عندك مشكلة؟ انا ما عنديش مشاكل. يحبوك، عندك مشكلة الناس؟ آه، مرتي تحبني، عندي مشكل. شبيها مرتك تحبك، عندك مشكلة؟ ايه، ما تحبش تطلق. وانت تحب تطلق؟ باز. علاش تحب تطلق؟ نحب نطلق على خاطرها هي تعمل في الناموس. كيفاش تعمل في الناموس؟ ناموس، اي امرأة تعمل في الناموس يلزمها تطلق، هذيك تمشي على روحها، يلزمها تتفرقع. شو الناموس، شو معناه؟ ناموس برشا فازيات. اجي لهنا فسر لي الفازات. ايه، نفسر لك الفازيات، مثلا لا اله الا الله محمد رسول الله، ما تحكيوش في الكاميرا الفازيات ايش هذوما. معناها الناموس؟ ناموس خبيبل وزعل ما كذا، برشا عبيد ما فما حتى راجل يقبلهم الحكايات هذوك. هاي. مرتك تعمل فيه؟ ما قبلتهمش. مرتك تخون فيك؟ انت علاش دخلنا في الزعل نحن تو؟ سؤال هو عادي. إيه، معناها انا ماني نحب حكيت لك نفهم. عن ناموس. ما فسرتهوليش، donc انا حبيت نفسر وحدي ايش معناها الناموس. فسر للعبيد. اي، خاطر كي باش يقول لي شنو هو الناموس هذا، نعرف الناموس اللي يطير، اما كي يبدا فما ناموس اخر اللي قلت عليه انت نتاع الزعل quoi، donc لازمنا نفهموه. ها باش نفسر لك حاجه، الناموس فما فازيت عندي كذا، فما عابد ما يعرفش الناموس، فما واحد في حوم الشعبية، عندي تصور الحوم الشعبية. اي، فما واحد في الحوم الشعبية ما يعرفش الناموس. إي، انا نحب نعرف الناموس. يا بدي سايب عليك من الناموس، انت باينة طفلة محليك وطفلة نظيفة ومحليك وكذا، انت تتلوج على الناموس. ليه، نحب نفهمها اكا باش ما يعديها عليا حد. اه، ما يعدي عليك حد. نحن ولاد الحومة الشعبية، نحن الناموس هو العباد الزعل هذاك الزايد. اه، الزايد، يعني تعمل في الزايد. الناموس الزايد هو الناموس. انت قداش عمرك؟ ما عمري تو داخل في 27. تبان صغير، تبان 22. بين صغير، بين عمري 20 سنة، انت تعمل تبان صغير. إيه، 20 سنة كبير صغير، انا قلت لك 22. بين اصغر من صغير، petit على الاخر. إيه، علاش petit comme ça؟ Petit comme ça, petit comme ça, qu'est-ce que tu كيفاش انت كذا عملتهم معايا، الله غالب، مش نعمل. قلقتك ياسر، حسيتها اللي هي وجعتك، بيدور لي هكا شويه. شنو وجعتني؟ حسيتك وجعتك. في الليل نسمع في حسني، اسمع، في الليل نسمع في حسني وفي عمرو وفي فازيد وداخل بعضي، نسمع في الراي راي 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 راي. حسيت بيك. تعرفوا الراي؟ نعرف الراي. نسمع في الراي برشا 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 برشا، ومتوجع على الاخر وقلبي يوجع فيا ويعمل بب. على خوك. بب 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 بب. هي تطيح وانا نطلع. ليه؟ هذيك كانك جيت مسيكي راني عطيتها مش عملية. انت شنو؟ انا تو عامل حكايات اخرين. عمل ناموس. دي اشخاص كان جيت ناموس، اوه. انا فاهمه الناموسه بالغلط. فاهم الناموسة بالغلط، خاطر راي الناموسة يعمل سيجارو، يعمل coin، يعمل فازة كيكة معناها، اما نحن هيكي وانتي تحكي معايا تو انا عامل ناموسة يبدي عامل برشا ذباب، تير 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 تير. فراشات. برشا جوانح، برشا جوانح يا بنت الناس، انت تصور فيا توا برشا جوانح، تحكي لي ناموس هذيا تو تقول لي. معناها بي انا نحب نرجع لموضوع علاقتك انت نرجع وزوجك. العلاقة هاي هكاك. علاقة خلينا من فاشلة. زوجتي برسمك اسم هي فاشلة ومشيت على روحها. صحيح طلقتوها، قلت لي ما حبيتش تطلق. مازالت لها 5 ايام في ايديها تو، 5 ايام، 24 نوفمبر 2021 وتمشي ونرتاح، تك تفرج فيها بالفازات الكل. وانت ما عندكش صغار منها؟ عندي بناي، عندي بناية، ريت الفازة كيفاش يقول لك هو وصغار ودرا شنو وبنتك وفازيت وصغار يبقوا في الوسط وكذا، عايش عمري كله يتيم. انا عمري 5 سنين امي وبابا طلقوا، عمري 5 سنين و3 شهور امي وبابا طلقوا، نعرف اللي تم ونعرف الفازيت هذوكم الكل، فهمتني؟ وعشت عمري كله وانا كذا، اما normal normal وتتعدى الحكاية هذيك الكل، واني الحمد لله قدامك اني راجل. Bien sûr. نعيش في حياتي ولا مانيش نعيش في حياتي؟ عايش حياتك انت اكثر من اللازم. يا بنتي، ومترسم مسمار في حيط ونخدم عند الدولة، وتو بركة كي يهزوا حوسوا بيا. يا بنتي، بالبازيت الكل انت نبدا نتساوى، كي نبدا طالعيني بالكامبي ولا نبدا طالعين بالكرهبة راني نبدا نضحك على خاطر ما عندي حتى شيء ونظيف واموري مريقل. ما نعرفش يهزوا فيك. هيك اشتي بيه، لابس casquette و survêtement ودرا شنو وزعمة زعمة، ونتا انا ننطر في المتروات، انا ننطر في الكيران، انا ننطر في الحكايات. يتسلوا عني بيه يا ودي، راني موظف، راني نخلص في مليون. قول لهم، قول لهم، قول لهم مش نمشي ننطر، معناها تليفون، معناها انا تو برسم، قولي لهم. يخلص في مليون، اخزروا يخلص. قولي لهم برسمك فما بوليس قبيله تعديت على نسبة، لا فهميني، لا خلينا نكمل لك. تعديت على نسبة متاع اللوز، نسبة متاع اللوز، تعرفوش اللوز انتوما؟ نعرفوه. هذاك اللي يقشروا فيه ويبيعوا فيه في كديس كديس، هذيك ما هم يعرفوه، ما نحكي معاك انت، هما يعرفوه. إيه، نعرفوا اللوز. تعديت.